ماكو شيء، شبيك؟ ماكو شيء حبيب، ماكو شيء، ماكو شيء، ما لك. ها ولك شبيك؟ ايدك شيل ايدك خل اشوف، ايدك شيل ايدك خل اشوف. ولك من على اللي يقول عليك ادمي يا نعيم الاسود. ولك نعيم، لك نعيم تعال. لك ماكو شيء، ماكو شيء، هسه داويه، هسه داويه. ولك شنو ماكو شيء؟ شنو تداوي؟ ماكو اذنه ماكو. اذنه هاي موجود عندي، وعندي خوش غرة اصلي، هسه الزقها له وكل شيء. ولك شلون تلزق لي اياها؟ ما تقول لي قابل جوده لي. ولك دكتور، وينك دكتور؟ الحقنا. استاذ طارق حبيبي، يعني ماكو داعي تفضحني بالمحله يعني. هسه هاي جرة موس بسيطة. دكتور يا معود. طارق، طارق. استغفر الله من الصبح يا فتاح يا رزاق يا عليم. إيه ما تقولوا لي ايش بيكم صياحتكم من الصبح بعد حتى ما مستفتحين. يا معود شوف ايش بيه. جيبها، شوف، جيبها، جيبها، شوف. معود هسه وقت حكي. شو، شو؟ كله من وين؟ لا، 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 لا. ثواني. ايش صاير بيه؟ ولكم هذا لغم منفجر عليه. اي حبيبي، مو كان باليابان وهيروشيما انفجرت عليه، هي جرة موس، ما تقول لي جرة موس. شوف. ولك يا جرة موس، اذن الولد ماكو، وين لك اذنها؟ هاي اذن الولد، هاي اذن الولد، لزقها، لو عندي غرس اجيب لك اياها. شو اسوي؟ قمرة، قمرة، تعالي حضري غرفة العمليات الكبرى بسرعة. شنو؟ لك يا كبرى، تعال يا كبرى، عمليات ما تقول لي. الكبرى، ها، حضريها بسرعة. يا كبرى راح تزرع لك لي انت يا كبرى. صابونة. لا، ماكو. تعال، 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 تعال. تعال فوت جوا، وقع على الوصل. وصل ايش؟ وصل. وصل مال عملية. لك. اي مو دا اقول لك، عملية. ولك دا اقول لك عملية كبرى، انت ما جاي تفتهم، اي غبي. لك قابل انا فجرت اللغم، نعيم فجره. اني ما اعرف. يا واحد مجاني. منكم لازم يوقع على الوصل، انت هو ما لي علاقة. دكتور، دكتور، ترى الولد ده ينزف هواية، اذا ما تسوي فد شيء دقيقتين راح يروح من ايدنا. دكتور، انا بسرعة، الله دكتور، يخليك. وتلحق له. دكتور، انت بلش بالعملية واني راح اسوي جمعية الحمودي من اهل المحلة. تمام، بس لا تتاخرين، دلال لا تتاخرين. قمرة. إيه؟ فوتي مددي على السدية بسرعة، يلا.